Les collections sont utilisables pour différentes problématiques, lesquelles كلهم dynamiques. شنو؟ Linked list, ce n'est pas un tableau dynamique, c'est une liste doublement chaînée. Structure de données, mais je kiffe. Donc, il y a structure de données. Ma destination, avec la liste chaînée, liste doublement chaînée. Là, le map, c'est une map très spéciale. Il faut que c'est une chose spécifique. Dictionnaire, il y a tout. المهم c'est des structures de données différentes. Le linked list c'est une structure de données différente. باقي الكل c'est des tableaux dynamiques. كل واحد تصلح لك ولا دو كا. به نيو جافا بروجيكت كوليكسيون. نبداو بالسهل. واش نحكيو على جينيريك بالطبيعه الانتيري تاعها كوليكشنز. ونبدا بالطبيعه لي كوليكسيون فريم ورك كوليكشن كله موجود في وسط جي دي كا حاجه دو باز. حتى ما يمنع انت tu peux étendre créer tes propres collections en se basant sur le framework. به comme esprit collection. شكون يعرف باكيج بالعربي شنو؟ سلة حزبة. تخيل. به كوم اسبري كوليكسيون نعمل الحزمة كوم اسبري كوليكسيون. ونبداو باش نعمل دي سو باكيج كي بون نجي هنا نعمل ليست مثلا وخاصة اللي نحكي عليها اري ليست مي بون اري ليست شو ولا حاجات. غلطت انا راني الكلاس عملتها اري ليست وقتها مشكلة تولي ندخلكم بعضكم دونك هنا حبيت نعمل ان سو باكيج اري ليست ندير شوي ان سو باكيج اري ليست. تحت الباكيج نعمل امي تيست اي وبتبيع الباكيج برك في الاخر. اوكي دونك انا كوم اسبري كوليكسيون ريليست تيست. باهي نجم نعمل انت اي ان ايكال مثلا 20 int i2 égale égale 30 c'est je مسخن puis 3 int égale voilà. Donc on va 1, 2, 3, 4 variables là. De type شنو؟ entier. شوف نحن نجمو نكتبو هكا راه array list sachant que toutes les collections في Java كلهم تابعين الباكيج Java utile. Donc je نعمل import على Java utile array list. نكبر شويه ما هي خرجت واحد غلطه نبدل اللاين. résolution. Attends, je vois. Come va a Donc, array list, ma liste, égale new شنو array list. C'est bon, ça. هكا نكتبو بها
array list ma liste égale new array list. Donc le double array list اللي هي نحط عليها c'est un tableau dynamique qui accepte des doublons. ونزيد نعمل هكا مثلا int i5 égale 120 زاد. اش غادي 120 هكا بجوز. Donc array list ma liste égale new array list. تو واش نحب انا؟ نحب l'array list بتاعي نعبيه باللي زيليمون هذوك. باش نقول له ما ليست جوستومون هذه الحاجه الباهيه. لي كوليكسيون بوسيد دي ميثود بريديفيني حاضرين فيهم يعاونوك برشا في الخدمه كيما اد كيما كونتينز تشوف ليكزيستونس دو ليليمون كيما كلير تفسخ الليسته كيما سايز تعطيك التاي برشا. دونك انا دي زوتي دي ميثود ديتيليتير حاضرين ما نقعدوش نخمو فيهم. ديكالاج تعملوا واحد هكا كل شيء تعملوا واحد. دونك ما نقعدوش نخمو في برشا حاجات بالتابلو تعمل كل شيء واحد هكا. دونك هنا كل شيء حاضر. ما ليست بوان اد ونبدا اي ان جوستومون الاد شنو تقبل في الميثود تاعها؟ هي اد شنو هي بون هنا خاطر هي بالجينيريك على فيها لكن هي نورمال سيبوزي تاجوتي ان اوبجي. باهي بار كونتر هذوما شنو لي زونتي وحكينا عليها هذا قلنا راهو امبليسيتمون هو راهو واش يعمل انتجر اي مثلا انتجر حاجه ايكال نيو انتجر ويحط 20 ويعديها هذا وهذوما الانتيري دي كلاس ورابر. دايوغ كان تشوف مثلا نعطيك اكزومبل اد اي باش تاخذ ليليمون انا قاش من ليليمون حيت فيها الليست واحد برك باش تاخذ ليليمون الاولاني باش تقول له هكا ما ليست بوان جيت تعطيها الاندكس كيما تابلو جيت شنو زيرو شنو باش ترجع لك يعني زيد تري بيان كي نعمل له انا ما ليست بوان جيت زيرو ترجع لك حكايه ما عرفتش شنو هي بوان جيت كلاس شنو ترجع لك الكلاس نتاع الحكايه هذيك. دونك سيبوزي يعني باش ترجع لك عرفتش انت ولا حاجه لكن هنا كي تعمل سيستم اوت هذاك علاش حبيت نقول راك انت عاملهم دي زونتي ومعديهم بارامتر لكن كي نافيشي شنو باش يافيشي لي حسب الكلام اللي قلته اللي هي شنو هي جافا لونغ انتجر جافا لونغ شنو هي انتجر بالاي ماجيسكول. دونك انت عملتها انت لكن هو ردها انتجر خاطر هذا يتسمى الاوتو بوكسينغ خاطر لي كوليكسيون رومارك ما يهزوا كان دي زوبجي لي كوليكسيون يهزوا كان دي زوبجي لكن الحمد لله في الجافا ثم التغليف الاوتوماتيكي الاوتو بوكسينغ البريميتيف يغلفوا في اوبجي ويحطوا لكن بالطبيعه ما يجيبش يغلفوا في اوبجي الا ما عنده فريمون ان انسومبل دو كلاس يصلحوا له للانت انتجر للفلوت الاف ماجيسكول كل واحده ورابر نتاع ستان ديزاين باترن سي ان باترون دو كونسيبتويل اسمه رابر تخدم به هو حاضر بموتيل الاوتو بوكسينغ اوتوماتيك هاو طونك عندك او رابر للبريميتيف نتاعك هذه هي الاوتو بوكسينغ اللي رابر يعمل الانبوكسينغ. فهمتك كان عندك دو ميثود واحده دو ميثود سور شارجي واحده انت والاخرى بالاوتو بوكسينغ ça dépend شنو هو التيب نتاعك صحيح ما فهم في لي سيرتيفيكاسيون دي كيستيون برشا على الحكايه هذه. دونك شنو هو الميثود بريوريتير كانوا انت سون اوتو بوكسينغ يمشي للانت سي لوجيك. باهي ما ليست بوان اد اما كيما ثم الاوتو بوكسينغ ثم الانبوكسينغ كان ميثود تقبل انت وتعطيها ان اوبجي باش تحاول خرج معناتها تعديلها انتجر يتكستا واحد ما تعملش يتكستا ياخذ منه الفالور ويعدل من غير ما تقعد تديفلوبي. باهي دونك انا ما ليست بوان اد اي ان اش عندنا فيها دونك سيستم اوت ما ليست جيت زيرو جيت كلاس حكينا عليها تيمو مش عندك pour ajouter les éléments ma liste point add i1 ma liste point add i2 ma liste يعني قاعد نجودي فيهم كيما عملتهم point add i3 قداش عندي i5 ma liste point add i6 i5 وعندي i4 i5 بعدها i4 ma liste point add i5 يعني 5 éléments كل élément valeur ما عنديش اوردر معين في لي éléments اللي حطيتهم لكن نعرف الاوردر داجو نتاعهم كيفاش اجوتيتهم. باهي
جو بونس واضحه. باهي هو لو فيت الساعه كي تجي تعمل هكا سيستم اوت برنتلين ما ليست. لا ميثود توسترينغ اللي ايتي ريديفيني في لي كوليكسيون في الريليست. دونك بالطبيعه عندها توسترينغ نتاعها، لكن التوسترينغ نتاعها راهي باش تعيط للتوسترينغ تاع لي زيليمون نتاعك. هنا نحكيو على كلاس انتيجر. كلاس انتيجر زاد فيها توسترينغ ريديفيني كي افيش لا فالور. دونك هنا نحكي كيف تعمل سيستم اوت برنتلين ما ليست، ما عندي حتى مشكل يبقى تو افيشي. نجم نشوفها يعني شوف في وسطها. هو بطبيعته باش يافيشي لا ريليست عنده توسترينغ ريديفيني. التوسترينغ تاع لا ريليست هي تافيشي تعمل اكولات تحل اكولات تافيشي لي زيليمون بيناتهم دي فيرغول، لكن في كل ما بين فيرغول التوسترينغ تاع ليليمون هذاك. بالطبيعه نحكيو على كلاس انتيجر، وكلاس انتيجر زاد فيها الميثود توسترينغ نتاعها، والميثود توسترينغ نتاع انتيجر تافيشي الفالور نتاع الانت نتاعها. دونك سكي سا دونك واضح باش يطلع لك دي زاكولات في وسط دي زونتي بيناتهم دي فيرغول. باهي شوف ابليكيشن باش عمل لي زاكولات في وسطهم دي زونتي بيناتهم دي فيرغول، لكن كيفاش تزادوا ال 20 وبعد ال 30 وبعد 120 وبعد 50 وبعد 120. شنو هو لو مارك نتاعي؟ اسكو ثما تري في الحكايه؟ لا. شنو هو l'ordre d'insertion؟ هو l'ordre d'existence des éléments. Comment ils sont organisés؟ هو نفس l'ordre تاع داجو. très bien. اللي زدتوا الاول طلع الاول، واللي زدتوا الاخر طلع الاخر. ثاني حاجه 120 موجوده مرتين اذا كانت دي دوبلون، سي سا لا ريليست. بالطبيعه الحاجه لافونتاج الوحيد اللي راه فيه توا على التابلو اني انا جوست سي ديناميك، معناتها ما عنديش تاي ولا مشكله، ما خممتش في التاي. اد بالطبيعه الميثود جيت بالاندكس، لكن راهو لا ريليست كيما التابلو كانت تعطيها جيت سيستم اوت برنتلين ما ليست مثلا بوان جيت ونعطيها اندكس مش موجود اللي هو شكون الاندكس، ويبدا بالزيرو راهو الاندكس فيها 6. ça créera une exception اللي هي index out of bound exception. l'index 6 par contre السايز نتاع لا كوليكسيون هو 5. سي نورمال مش خاطر ديناميك مش طلع حاجه من عنده دونك كيما التابلو، لكن الجيت ما متعود لي اندكس تاع التابلو. دونك هنا جيت 5 بيان سور سا مارش. دونك هذا الليسته نتاعي. شفت الليسته في وسطها. توا حكينا على الميثود نتاعنا، نجم نجي لهنا ونكتب سيستم اوت برنتلين ما ليست بوين سايز. فيت تري اتونسيون في التابلو باش نعرفوا التايم نتاعو نعيطوا شنو لانث. واللانث سو ني با اون ميثود، ما عندهاش دي بارونتيز، سي ان اتريبيو في التابلو. اتريبيو ما عندوش دي بارونتيز لانث. بار كونتر سايز في لي كوليكسيون سي اون ميثود تراجع التاي، دونك ثما دي بارونتيز. اما ليست بوين سايز ولا برشا لانث سي ان اتريبيو سي با اون ميثود، يعني ما ثماش تكتب بوين لانث في التابلو، ما ثماش بارونتيز خاطر بار كونتر سايز سي ميثود ترجع ان اونتي. باهي التاي شنو 5. دونك هذه بايس بوين سايز. بون دي شفنا اد، شفنا سايز، شفنا التوسترينغ نتاعها، الجيت. بون لي جيت كلاس اللي تاع لي زيليمون معناتها لونتي راك تشقى لك انتيجر. باهي تو نجرب حاجه اخرى. انا نجم يكون عندي بلاصه في الديفلوبمون تاعي ونخدم اري ليست بور اون لوجيك دوفرتور في الكود. ساعات يقول لك برشي كلاس داري ليست تاع جافا ما تقديلكش تعمل انت ما مون اري ليست سبيسيال مثلا. سا ديفون ثما دي فريم ورك يزيدوا لي زاري ليست اللي عندهم، يزيد دي فونكسيوناليتي سبيسيفيك في الاري ليست. اكزومبل مثلا لو فامو هيبرنيت يزيد حاجه اسمها persistent back. persistent back هذه سي اون اري ليست اون كونت، لكن تاخذ تيجي بالاري ليست تاع جافا شنو زاد فيها؟ يزيد فيها لي ميثود نتاعها اد وكذا وكذا وكذا، يزيد فيهم دي زيكوتور. كي تعمل انت اجو هو يعرف انه الباز دوني تبدلت لي نتاعها خاطر يخدم في النيفو هذاك. دونك ساعات تنجم انت لو فريم ورك ولا لوتي يزيد دي كوليكسيون نتاعو بيان سور اونتيليزون لي باز تاع لي كوليكسيون نتاعنا في الجافا. شحال فيه المهم هكا ولا هكا باش نزيدو دي فريم ورك اون دو سبازي على لي ميم انترفاس. والايديال في الجافا نخدموا نديكلاريو بالكلاس ولا بالانترفاس. نديكلاريو بالانترفاس على خاطر كي ديكلاري بالانترفاس ليست تاع جافا اوتيل ليست، كي ديكلاري بالانترفاس شنو لافونتاج اللي عندك اني توا اري ليست، لكن من بعد تاش تعمل نيو مون اري ليست سبيسيال كي امبليمونت اوسي ليست تبدلها، لكن مش في الكود مش تبدل بلاصه مره ولا زوز من بكري باش تدور على البلايص الكل تاع الديكلاراسيون.
اللي هي نجم نكونوا فين في دي باساج دو بارامتر دو ميثود في دي ديكلاراسيون في برشا بلايص في الكود عندك كلمه الري ليست هذيك باش تتنحى باش تولي شنو ليست دونك تو سكي ليست وقت الانستونسياسيون برك مره برك باش تعمل نيو اري ليست وقتها في الكود الكل كنت تخدم بالاري ليست تحب بدلها لينكد ليست باش تعمل تمشي وين كتبت نيو اري ليست وتردها نيو لينكد ليست الاخرين تمسهم لا سو سون توت لي دو دي ليست دونك راك عشان الديفلوبمون نحكي لك عمرك ما تلقى اكزومبل اري ليست ايكال ديو ديما تلقى ليست pour une raison d'ouverture في الكود وبرك لا ليست هي انترفاس هي الكلاس اللي نخدم بها ديما من بكري تو اري ليست باش ناخذ نخدم اري ليست اما جوست ديكلارينا بالانترفاس لا ديكلاراسيون باغ انترفاس سي اون ميور براتيك في الكود انظف علاش خاطر كيما انت اليوم تخدم باري ليست نجم يقول لك حكايه غدوه يقول لك انا نحب نخدم لينكد ليست لينكد ليست سي اوت شوز كي امبليمونت ليست ثم زوز امبليمونتي ليست هنا اري ليست ولينكد ليست وفكت تري بيان ما تقعدش انت تدور على الكود الكل اللي في الديكلاراسيون خاطر الكلمه اللي هذه اللي هنا ديكلاراسيون هي تعاود ياسر تلقاها هي في لي باساج دو بارامتر ديكلاراسيون تلقاها هي في الديكلاراسيون تلقاها هي في الواحد لكن هذه مش تلقاها في النيو يعني مره برك وقت تصنع الكوليكسيون دونك تو تبدل كان هذيك حبيت نقول يعني جوست سي ميور براتيك هذاك علاش نحنا يلفو ميو نكتبوها باهي ديما الديكلاراسيون بار انترفاس خير تولي كي تبدل في الانستونسياسيون يتبدل هذا الكومبورتمون بوليمورفيزم اللي حكينا عليه اوكي دونك ليست مع ليست يقال نيو اري ليست هذا خير بالطبيعه امبورت الامبورت الفوقاني هو امبورت اري ليست والامبورت انترفاس ليست ثم شكون يعمل جافا اوتيل بار ايتوال وكا ولكن اون نيم با فير سا دونك نحبوا نكونوا لامبورت تاعنا اكسبليسيت يعني كل حاجه تابورتيوها خير حتى اللي يقرا الكود يفهم اوكي لا رد بالك باكشي انت امبورتيت ليست نتاع جافا ا دبليو تي تاع الانترفاس جرافيك تاع ا دبليو تي تاع جافا اوتيل ليست خاطر سي نورمال هذيك الانترفاس واحده اخرى سكيفي يقول لك سامحني راهي اري ليست ما تمبليمونتيش الانترفاس ا دبليو تي ليست ا دبليو تي ليست راهي ليست جرافيك باهي دونك هذه المساحه الاولى ساعه اون ديكلار بار لانترفاس ثاني حكايه هذوما شنو هما دي زين ولا قلنا دي انتجر كان نعمل دي فلوت مينيسكوز باش تولي دي فلوت ولا كنت نجم ملوش نكتب انتجر في الجافا راك تكتب هكا سا مارش راهو على خاطر انتجر اي ا ايكال فا اوتو بوكسينغ هذا الفا راهي دبل شنو باهي الفا راهي بريميتيف اما اوتوماتيكمون باش يحطها في انتجر شعب ما غير ما تفيق بها يردها وبجي يحطها غادي في صحيح باش نعمل هكا نجم يكون زاد حاجه اخرى كان جي لهنا نعمل مثلا فلوت نجمه بالطبيعه شي مشكلته لهنا انت فلوت فكا ونجم نعمل فلوت ميسكول ما قلنا عاد ما ثماش مشكل باهي نجم نعمل هنا سترينج نجم ولا وهنا تبدأ المشاكل اي 4 سامحوني باش تقعد لا جو لوطر شايف ولا لوطر قبلهم الكل ولا باهي تصور انا
من بعد هذاك الرالي سافا هو خاطر في كل دي زوبجي هو بالنسبه لي هو. من بعد انا شنو ها انتجر هكا بالاي ماجيسكول قبلها طول اي ماجيسكول كلاس ها فوق انا بورترا جافا لونغ انتجر هاي حتى اللي الانتجر ما فيهش جافا لونغ ما فيش يبورت بيه. المهم هي جافا لونغ انتجر جافا لونغ خاطر لونغ لينجويج دو باز فيه. المهم انتجر فلوت سترينج انت بون هذوما فينالمون دي نومبر يعني في الاخر نجم نعملوا مثلا بوكل فور نعمل السوم تاعهم مثلا اسكو لوجيك نعملوا سوم مع هكايا معناتها حبيت تقول لك غلط عملتها هذا الكود وقتاش تفيق به غلط سواء يعمل ايرور سواء ما يعملش ايرور زاد يعمل انوماليه يعني كومبورتمون بيزار لكن يخدم لاباس عليه ما يعملش اكسبسيون ولا حاجه ساعات تغلط انت وقت ترى يهمهم هذه علاش نحن بعد في لي ديفلوبور طلبوا انه لي كوليكسيون خاطر باش يقبلوا اوبجيكت دونك يقبلوا كل شيء يقبلوا سترينغ على بوتون على فلوت على كذا بعد باش تغلط عندها حاجه زايده يحبوا الفولي كوا فورسي التيب نتاع الكوليكسيون تابلو من مثلا ما عندوش مشكله هذيا خاطر من الاول ديكراني تابلو دو كوا سوف كو كي يولي تابلو دوبجيكت سيسخا لو ميم بروبليم تابلو دوبجيكت فيه كل شيء حتى في ميتيفيزو خاطر الشعب الاوروبي نتاعو دونك هنا حبوا لي ديفلوبور يستعملوا حاجه والحاجه اللي يستعملوها هي لي جينيريك دونك اش معناتها لي جينيريك جاو قالوا الجينيريك يصلح حاجه اخرى زاد لكن هنا نستعملوا الجينيريك بور فورسيت ان بو لي تيب دونك نجي هنا نقول ليست دو كوا هي نورمالمون من الاول على اساس شنو عملتها دو انتجر ودو بالك راه في التيب ما تقدرش تحط انت لهنا ليست دو انتجر ونعرفوا ان ليست دو انتجر ما ليست ايجال نيو اري ليست باهي شنو صار لهنا هي مخلطه لكن ثم حاجه صارت ما كانتش موجوده ثلاثه خطوط احمر اي توا الكومبيلاتور ما عادش يقبل بكري يقبل نفيق بالمشكله وقت الاكزيكيوشن بكري توا تفيق الات كومبيليشن تايم مش ات ران تايم ثم دو مومون في الديفلوبمون كومبيليشن وران تايم هنا تحب تفيق انت وقت الكومبيلي تحب الكومبيلاتور ما يكومبيليش يقف ما يعملش اكزيكيوشن معناتها من اصله ما كومبيليش وقتاش وقت اللي انت في الليسته نتاعك تجوتي حاجات ما همش دو تيب انتجر ولا ما همش اوتو بوكس اب دونك انتجر دونك هنا اللي عندي انا شكون هما ما نقبلهمش اي 2 اي 3 و اي 4 اللي هما تري بيان اللي هما كلهم ما يجيوش دي انتجر في الاخر الانت يتعدى خاطر الانتجر بعد شو يولي لكن سترينغ ما مشاتش شنو هذا والفلوت ميسكول والفلوت ميسكول ما تمشاتش هذا كل ما يمشيش دونك هنا على الاقل تاع سبيسيفي لو تيباج في الكوليكسيون تاعك الديفلوبر طلبوا هكا تقول لك نعمل ليست دو فواتور وتيجي من بعد تزيد حاجه اخرى بالطبيعه اون ليست دوبجي بو راهو كونتونير لي سو تيب هذا كان عندك انت مثلا كلاس فييكول وكلاس فواتور والفواتور تريتي من فييكول كان تعمل ليست دو فييكول تحط فيها فواتور لي سو تيب يمشيو اما حاجه اي ايتا الكل يمشيو دونك ليست انتجر مع ليست يقال نيو اري ليست المهم حبيت نقول حاجتين نحبوهم ونحبوا زاد نجيو لهنا ونقولوا راهو نيو ان ليست دو كوا دو انتجر دونك علاش نقولوا مرتين هنا وكا مي نورمالمون حبيت نقول هذه الديكلاراسيون اوتيليزي اكتويل هنا جوست لا اليوم هنا جوست باش معناتها جوست باش هو يبدا بتهدي معناتها وكاو معناتها بعد اما هو خاطر يعرف روحه كي باش يعمل قاعد يخدم على شكون على الليست لكن هذه وقتاش تخدم وقت الخدمه وقت الاكزيكيوشن يحدد وقت الاكزيكيوشن ويشوف مي بون ماشي مهمه ياسر ثانيه اللي اهم هي هذه ديجا هي ثانيه وارنينغ صغيره بكري لو عمل خط اصفر وارنينغ قال لك لو طريقه اللي يخدم بها مش هي اما يقبلها اوكي دونك هنا بالطبيعه لازم يعاون كذا كل ديزونتي ولا حاجه تبع لونتي نجبد الليست نتاعي لا حاجه اخرى باهي اوكي توا نولي هذه شنو هي مثلا 30 انت وتولي هذه انت وهذه في عود سترينغ انت ترجع 50 هكا كلهم ديزونتي وبالطبيعه ما ثم حتى مشكله في الاجوب تاع لي زيليمون الكل اللي تزيدوا الكومبيلاتور اصلي كومبيل بالطبيعه كي نيكزيكوتي سا سخا لا ميم شوز اللي صارت من الاولى باهي هذه اد
توا كي نجي لهنا ونقول له هكا ما ليست بوان ريموف. عندك ميثود ريموف راهي تخدم استنى اللي ميثود كلها من انترفاس ليست. دونك ما ليست بوان ريموف ثم دو ريموف. شنو هما؟ واحد يخدم بالاندكس واحد يخدم بالريفيرونس تاع لوبجي. الاندكس معناتها يعني 5 مثلا شنو يعمل هذا؟ باش ينحي ليليمون اللي في الزدكس 5 اللي هو 6 اليمون اللي هما 0 1 2 3 4 ما يلقاهش. دونك يقولوا ريموف 4. شويه استنى ساعه. عندك ريموف الاندكس اش عمل؟ علاش خاطر الافيشاج قبل دونك نعاود نزيد الافيشي مره اخرى. خاطر هذيك الافيشاج قبل الريموف افون اي ابخي لازم تبان نعاود نافيشيها. دونك شنو عملت؟ لا اخر حاجه هكا ولا ريموف اللي في اخر اليمون في الاندكس 4 راح صوبها. باهي يقولوا ريموف بلاصه 4 ريموف 0 شنو باش ينحي؟ ولاني ساهل نحى الولاني كان 20. تو كي نجي نقول له ريموف اش قلتوا لي نتوما 20. الميثود تقبل اوبجيكت لكن كي العاده نعرفوا انه بريميتيف شويه اوبجيكت شويه انتجر فيه 20 هكا وهي فيها 20 لا كوليكسيون فيها 20 ولا فيهاش؟ شوف فيها لي فالور فيها 20 لا فيها 20 و 30 و 120 و 50 و 120 لا مش الاندكس. هذيك هي الاشكاليه تو اللي صارت هنا. ايش صارت؟ اندكس اوت اوف باوند اكسبشن ولا علاش عملت هكايا؟ اندكس باهي وكي نقولوا ريموف اي شنو هكا اش عمل؟ نحى الاي شنو هي؟ باهي كي نقولوا ريموف اي 2 شنو باش نحي؟ اللي هي 30 ما لاحظتوش هذه البلادوي هنا توا كي حطيت له اي 1 الفاريابل اي 1 شنو هو الفرق بين اي 1 و اي 2؟ شبيه مشات اي 1 ومشات اي 2؟ تري بيان هذه ريفيرونس وهنا اش عديت له؟ انت وانا اش قلت لك من بكري؟ قلت لك البريميتيف بريوريتير هو عنده دو ميثود ريموف. واحده تقبل شنو؟ بريميتيف انت لكن الانت هذاك الاندكس وديما عندك ميثود سيرشارجي واحده تقبل اوبجيكت واحده تقبل انت. كان تعدي لها انتجر تمشي بتاع اوبجيكت كان تعدي لها انت اصلا من غير اوتو بوكسينغ ماشي يخزر له يمشي بتاع الانت بيسكو الفاريابل شفت هنا ثم دي ديفيرونس بون هذا ان بو بوسي لكن ما يصيرش. هنا كي عديت لها دونك هذوما يعملوا مشاكل ساعات في الديفلوبمون عباد اكسبيريمونتي ويدخلوا فيهم وتصير. دونك هنا اي ان تيب نتاعها انتجر اللي سي اون ريفيرونس فيغ ان اوبجي انتجر. دونك هنا كي قلت له ريموف ريفيرونس عيط له ريفيرونس انا اللي خدمت ريموف اللي بتاع اوبجيكت اللي هي تاخذ بالريفيرونس وتفسخ. باهي كي حطيت له اي 2 حطيت الفالور تاع اي 2 الفالور تاع اي 2 شنو 20 اونتي حط ريموف 20 دونك يحب يفسخ الاوبجي اللي في الاندكس 20 يمشي ويعمل هذيك اخطر كود يعمل ايرور خي من كود تاع ساكوت ويعمل مشكله فهمت. دونك هذيك اخطر لازم كانت الليسته ويمشي ويقول لك شيء ويتعدى. دونك فو فير اتونسيون. دونك هذا تو سامبلومون كان بدل هذا انتجر تبدل العمليه خاطر ريفيرونس تاع اوبجي بالطبيعه هذا خاطر في دي حكايه اللي بريميتيف لي زوبجي مي بون هاو كتمشي لاباس عليها تعدى شكون هو يتنحى اللي فيه 30 باهي اش عندنا فيه. دونك عندنا ريموف بالاندكس وريموف بالريفيرونس. باهي ساعات تقول هنا توا عندي كاس دو كاس فيهم 120 صحيح ولا كنقول له فسخ اي 3 شنو باش يفيش اي 3 دو كيل تيب صح سامحوني انا غلط اي 3 انت هذه غلطه
دونك شنو نعمل انتجر باش نمشيش كلامك صحيح باش نمشيش لاندكس 120 باهي المهم اش عمل انا فصل هي ديجا هذيك هي الاي 3 باهي والاي 4 شرطها انتجرز باش نيفيتي المشاكل كي نجي نقولوا فسخ اي 4 اي 4 شو باش يفسخ شلون يفسخ اي 4 شنو الفالور تاعها اش بيني هذه انا 120 ثاني لا جو 120 ثاني لا عندي اي 3 و اي 5 اللي هي كيف شنو الانتجر دونك وريتهم الكل هكا وخير لا تو نشوف الريفيرونس اي 5 قد عندي 220 بكي نحي 120 لونيه اش عملت تو انا 120 نحيها وين النقطه هذه في مخي هذيك صحيح ولا علاش عمل لك هو في الريموف يخدم ميثود اللي هي اسمها ايكوالز اول اندكس نتاع حاجه تعرضه هي ايكوالز ينحي له خاطر ديجا هو ستون كوليكسيون تقبل لي دوبلون بالنسبه ليه كي تقول له ريموفي كرهبه هو عنده مرتين الكرهبه مش حكايه بوزيسيون ينحي اول ريفيرونس نتاع الكرهبه موجود الاولى تفتح دونك الثاني باش تقعد دونك هنا ريموفر مش حكايه اما كي نعملوا ريموف بالاندكس نولي بريسيزي نقولوا ريموف اللي غادي داكور جوست باش نستانسوا شويه دونك اش عملنا اد ريموف دو ميثود ريموف بالريفيرونس وريموف بالاندكس تخدم بالايكوالز دونك يفو ديفينير ايكوالز مع لي كوليكسيون مش ايكوالز نتاعك ايكوالز تاع جافا احكي لي عليها اللي تقبل اوبجيكت بارامتر وترجعوا لي شفنا سيستم اوت شفنا الاد شفنا شنو اخر ما حاجه تشوف لها السايز اوكي وشفنا بالطبيعه حكينا على الجينيريك هذوما راهم يسابيك على لي كوليكسيون الماجوريتي دي كوليكسيون حكايه الجينيريك ولا هذا هذه لي زاري ليست تو ثم حكايه اخرى كي نكتب هكا سيستم اوت انت هذو من الممتدات المهمين الكوليكسيون اسمها ما ليست بوان contains ونعطيها مثلا 50 انا مش نحي الريموف فماش ريموف سيستم اوت برينتين ما ليست contains 50 شنو لازم يفيشي لي contains ترجع بوليان يا ترو يا فولس اسكو الليست تاعي فيها 50 ولا لا شنو باش يعمل قال لي ترو اش معناتها ترو خاطر الكوليكسيون في وسط 50 كيف contains تخدم بالايكوالز اول ما يلقى اليمون ايكوالز اليمون هذاك يقول لك وي ال كونتيان اليمون هذاك ما خدمش باللي فالور نتاع ليزونتي جميله في حتى لحظه بيخدم باللي فالور نتاع ليزونتي يخدم باللي ميثود ايكوالز ولا ميثود نتاع جافا نتاع الكلاس انتجر ماشي لكن بالطبيعه الكلاس انتجر ايكوال ساعه تخدم على الفالور كان نسيت الفالور نتاعي هي نفس الفالور تاع الاخر ايكوالز ايكال تو لا ما ثماش بار ديفو ثم برشا دي ليبراري تلقاهم في الانترنت ساعات يعملوا دي كوليكسيون فيهم دي ميثود سيبليمونتير حكايات انتريسونت في الديفلوبمون باهي ما ليست بوان كلير استنى ساعه لا خلي ساعه بوان كلير ساعه هي اسف اش بيني كويس بوان كلير فويد السيستم هي هذاك باش نعملو تو باش نخلي هذا وهذا باش نفسخ هذا صح سيستم اوت برينتر ما ليست وبعد سيستم اوت برينتر ما ليست لكن بيناتهم شنو باش نعمل كلير اش عمل كلير تفسخ توت لا كوليكسيون واضح قلت لي تو تاع ريموف اول فيها بارامتر ريموف اول كوليكسيون واحده اخرى الناس بيكون عندي دو زاري ليست صحيح ولا او نعطيكم حاجه عندي تو هنا انتجر اي 1 اي 2 اي 3 اي 4 اي 5 شنو نخدم بهم نجي لهنا نعمل ليست انتجر ما ليست 2 عندي دو ليست بعد ايجال نيو اري ليست انتجر كالعاده entre parenthèses mais à partir من جي دي كاسيت ولا تقبل الكتابه دي
معناتها مش لازم تكتب دو اتجر يفهم وحده معناتها. لكن هذه تخوف خاطر تخدم كود جي دي كا 6 يعمل عليها ايرور دو كومبيلاسيون، خاطر في السيس نخدموا ديما نكتبوها الكلمه هذه. حكايه زادوها في السيت. باهي راح نخدموا في السيت كاش مشيت. دونك انا انتيجر عندي دو ليست. باهي فين عملت الاد؟ عملت ما ليست بوان اد اي 1 و اي 2 اي 3 اي 4 اي 5 هكا. باش نجي لهنا نكتب ما ليست 2 بوان اد باش نزيد حاجتين هكا هو مثلا نزيد فيها اي 1 شكون اخر و اي 5. لا ثم طريقه اخرى من الميساج حكايه في التابلو هذيك. باهي ما ليست 2 بوان اد اي 1 وما ليست 2 بوان اد اي 5 يعني غيالمون ثم نوع من الانترسيكسيون ولا. عندنا اي 1 و اي 5. اليوم شنو الفالور تاع اي 1 وشنو الفالور تاع اي 5؟ اي 1 20 و اي 5 120. لازم نعرفوا 20 و 120. كان نجي لهنا ما ليست وما نكتبش بوان كلير، نكتب ريموف اول. ريموف اول قال لك شيخو اون بارامتر اون كوليكسيون، خاطر كلاس مير دو توت دي كوليكسيون اسمها كوليكسيون، تقبل توت تيب دو كوليكسيون اللي هي شكون الثانيه ما ليست 2. يعني سوبريمي لي تو لي زيليمون الموجودين في ما ليست 2 من ليست ما ليست شكونهم؟ نعم دونك الحالي شنو هو من ليست؟ ثم ريموف واحد اخر. هي ريموف قلت الكل اسمها ريموف اول مش كيما ريموف. لا تكتب ليكوس ما يبوك لي باش مرات معناتها اما يكتب ليكوس يعني يمشي شوف هما نفس لي زيليمون خاطر دونك نحي لي تو لي زيليمون. فهمت علاش كي نحكي نحي لي الانترسيكسيون بيناتهم نحيهم. ما فهمتكش. هو نفسه لا هنا هي بالطبيعه سا ديبون دو الكلاس تاعك. هنا عندنا انتيجر اي وقت يخدم في الكلاس تاعك انت. هي اللوجيك اللي موجود في الكوليكسيون ولا اللوجيك اللي معناتها باسيون بارامتر هو نفسه. فهمتكش؟ الناس مش نفس اللوجيك. لا فهمت تحكي اوبجي ريفيرونس نفس مثلا انا عملت كلاس عملت ديفينيسيون تاع ميثود ايكوالز وعملت كلاس اخرى مش هي اللي عملت ديفينيسيون تاع ميثود ايكوالز الاولانيه حطيتها معناتها في الليست ومن بعد هذه الاخرى بارامتر معناتها انا اللي عايز ايكوالز تاعني بارامتر ولا اللي معناتها الليست فهمت شيء عندي زوجين عملت لهم عملت له ديفينيسيون تاع الميثود ايكوالز فيهم نصوص الكلاس الاولانيه الوجه الاولاني حطيته في بيناتهم اللي كانش بيناتهمش اللي تاعش بيناتهم في الكونيكسيون مش تيبي اي مش تيبي معناتها هذا اللي مش تيبي تاع الوجه اسمه معناتها يعمل ايكوالز معناتها هو بالفعل مش عارف ايكوالز ما يصيرش حاجه على الوجه لكن هو ثم حسب البوليمورفيزم تكتب الايكوالز تاع هذه ولا تكتب الايكوالز تاع هذه اللي بس بارامتر ولا هو شغل هنا فوق الريفرنس نزلت واحد الريفرنس هنا والثاني هذا كي تمشي على هنا مش عارف ايكوالز على ايكوالز يكون تاع فوق بعدين اللي كتبتها مش بوكس هذيك اللي كتبت اللي موجوده هنا في الليست حتى البوليمورفيزم كله ليه مش عارف انا ليش ما عرفتش باش الايكوالز لا ليست حل الايكوالز على الوجه لا انا اسمه ما ايكوالز يزيد لوجيك هذايا باش يدير كنترول ايكوالز نتاعو اي ومن بعد يحط هذايا اون بارامتر ما عندكش تسمي الميثود تاع ايكوالز تاع الاوبجي هذا ولا معناتها باش يجي يحط لوجيك اللي هو بارامتر
مش عارف الكورس ومن بعد يعاين معنا الاوبجي اللي موجود هنا خاطر الانتيغي نتاع ايكوالز سي افكتيفمون تستخدم بدون كده ما مش تجيب كده ما مش تجيب سي كل غلط خاطر في الجافا يسمى كيك تعمل هو راك عشان فهمت فهمت ما مش تجيب على بعض هي اول ايدي في ايكوالز كانوا هما ما همش نفس الكلاس بس كورس اي انا اللي يعني انت غلطتوا انا حاجه حسيت بها اكيد ما حاجه فهمتك هو بوقت لا جو مش لا جو وقت لا جو هو وقت اللي توصل للسيميلاسيون اما في الشارج الثاني اللي كنت عارف اللي كنت لوبجي تاعك هذا لما يشدهم هو مع كل تيك كونيكسيون يشدهم هو يقول ايكوالز مي علاش هو هذا الكونسيبت ياسر خاطر سي سيبوزي انه ايكوالز ميرسي كده هو هو اصلا كان يدير لي كونيكسيون Donc les mots هي نعمل انترسيكسيون نحي الانترسيكسيون بين لي كوليكسيون هو فما حكايات اخرين نجم تعمل انت ما ليست 3 ما ليست ولا تعرف كيفاش تجي الليست الثانيه ليست 2 ما ليست 2 بوان اد اول اش معناتها اد اول زيد لي زيليمون كل اللي هم موجودين في ما ليست ولا نقلب خير ما ليست اد اول ما ليست 2 ونعمل في ما ليست 2 دي زيليمون جدد وبالطبيعه ريموف اول شنحيها باش نعوضها اد اول خاطر في وقت ما عملنا شيء باش يزيدهم هو نفسهم يحطوا نفس شنو باش يعمل بالضبط خاطر هي تقلب بدو دوبلون دونك شنو باش يصير هاي ليست زاد شنو من بعد في الاخر il va au 120 il va ajouter tous les éléments listés في الليست هذيك بالطبيعه يخرج بدو دوبلون دونك يدوبليون لي زيليمون اوكي هذه بالطبيعه اد اول اوكي هذوما لي بلوز امبورطون في الكوليكسيون توا une collection on peut la parcourir soit باللي index تجمع الفور int i égale 0 i inférieur à شنو à ma liste point size i plus plus هكا ومن بعد في وسطها تكتب ما liste point get i كيما تابلو تباركوريها ولا بالانانسد فار دونك تعمل فار انت تاعها نعمل فور انت حتى ولو ديكلاريهم دي زونتير هو حتى كان ديكلاريهم كلهم انت لهنا دوب ما انت بعد لعبيت كي تقولوا فور انت اي ان شنيا ان ما ليست هكا ما يقبلهاش شو يقول لك سامحني وهنا ولا يقولها في السيت فور انت اي ان ما ليست والله دونك هنا سيستم اوت برنت لين اي عوجني في السيس ما يقبلهاش يقول لي رد بالك راهي ما ليست الكونتيان دي انتيجر يقول لي لازمك ديكلاري هكا 6 ديكا 6 لازمك تعمل هكا باش تمشي السيت ولا يرجع يقول لك هي ما باش تعمل انبوكسينغ تمشي عندهم حاجه شنو؟ يقبل ليه دوبلون كلمه وبرا هو يكسبت بليزيور ست مرات شوف ما ليست هاو بكلها ما ليست بوان اد اول شكون ما ليست 2 نجمش هذه كلها نعملها مرتين نجم دونك ثم حاجات 3 مرات تعاود هاي مثلا هاو سي بون فور انتجر اي ما ليست سيستم اوت انترنال اي كيف 120 مرة 4 مرات مرتين ولادين وهذه الاد اول الاولى وهذه الاد اول الثانيه هذوما مرتين موجودين من قبل وزادك مرتين اخرين هو من قبل عندنا زوج هاي زاد الانسان هي يعني 2 نو
3 تحكي على شكون اي 5 هيا 120 3 مرات هذيك حكايه عاديه 120 4 مرات وعندك الثانيه الفا 1 2 3 هذه سي واضحه يعني شعمل 20 و20 120 هذيك عادي عادي هي مرتين زاد مرة ثالثة أنا تحب يكتب لي ما برشا مرات ما عنديش حتى مشكل باهي اش عندنا في لي ليست ولي كوليكسيون كان نجم نبدا حاجة أخرى نجم نعمل هكايا أبار أد أول نجم نعمل ليست دو إنت أو إنتيجر ليست دو إنتيجر liste de integer, ma liste 3, ma liste 3 égale new array liste effectivement, new array liste de quoi? De integer. On a dit là في الconstructeur ma liste. شنو يصير؟ Par défaut, il va copier tous les éléments. Je vais mettre 3. Tu as dit une collection, tu es constructeur de ta collection. Qui est عملت ma liste 3 égale new array list, ou pas trop ma liste 3 point add all ma liste. Qui est عملت هكاك. Donc من الأول من الكونستركتور قلت له une copie. شو تصلح الكوبي برشا حاجات. خاصة عندنا مشكلة في les collections. عندنا مشكلة كبيرة في les collections ما نجموش. Tu ne peux jamais parcourir une collection et la modifier. فرد وقت concurrent modification exception نعطيك اكزومبل كان باركوري الكوليكسيون اللي هي ما ليست ونقول مثلا انا باش نشدهم اليمون معين كان عنده كونديسيون معينه مثلا if شنو if e مثلا ايجال 120 باش نحي جماعه 120 الكل très bien remove اي راهي ريفيرونس خاصة الناس ندير بالاي اندكس remove بتبع مش remove ma liste point remove شكون اي شعمل قاعد باركوري اي اون باركورون نحب نصبر ساعات راني كود هذايا شعمل اكسبسيون اسمها جافا اوتيل كانكرنت موديفيكيشن اكسبشن يقول لي ما نجمش باركوري الكوليكسيون ونموديفيها شوف كانت الكوليكسيون دو فواتور وتباركوري في الكراهب وانت مثلا الفواتور عندها اتريبيو اسمها كولور وتجي في الكراهب وتقول 7 كولور ايغال 10 7 كولور ايغال بلو فور ليست دو فواتور كذا كذا باركوري ليست دو فواتور وتكتب انت على كل فواتور 7 كولور بلو سي فيزابل ولا حسب اللي قلت وي tu peux modifier les objets اللي في وسطها اما ما تقدرش تموديفيها هي كاوبجي خاطر انا باش نموديفي شنو انت باش نموديفي النومبر داتريبيو دو شنو ديليمون في وسطها لكن مش معناتها ما تقدرش تموديفي لي زيليمون اللي في وسطها علاش كان فهمتوني ما ليست بوان ريموف اي امبوسيبل لكن كي تجي تكتب هكايا اي ايغال 120 ولا اي ايغال 130 كان هي ايغال 120 نجم تعملها سون بروبليم هذه هاكم مشي الكود اخذ نجم في الاخر نعمل سيستم اوت برينتر شنو ما ليست شنو باش يصير زعما جماعه 120 كل مشيو لي 130 تري بيان ولا ما ليست شبيه فاش تجبركم فور شبيه هذه ثم حاجه في الافيشاج انا فيش فيها مره بركه مشيت سبعه اي انا غلط كومبليتمون غلط هاي خاطر هي ريفيرونس تاع كوبي هذه بدها هذه الفالور سون حتى في فاريابل جديده اسمها اي انت موديفيكت اك الفاريابل هذيك يعني بس كيف ما نسيتش الليست اما نسيت كانت هنا ريفيرونس دو فواتور خاطر كان مش كيف ما عنديش حاجه تولي اي بوين فاليو ما تنجمش تعمل سيت فاليو تنجم سيت فاليو هي نجمش دونك شحال فيها هنا كان سبيسيال شويه بون إذا حد شيء أنت استنى صار إذا حاجتي بيش نوصل مش عندنا فيها نحل ساعات بارونتيز دونك هنا فور انتجر إي ما ليست نشوفها في الكام تاع أوبجيكتيف بيرك تظهر خير نحكي فيها المهم قلت امبوسيبل نباركوري ونموديفي في الليست مانيش نحكي على لي زوبجي اللي في وسط الليست
ولا عملت باركور عملت ليست كان ايه عملت ليست نموذج كان لا تنجمش خاطر انت وقتها قاعد تموديفي في شكون في الليسته بيدها ماكش موديفي في لي فواتور اما حبيت نقول راهو لي زوبجي فواتور تنجم تبدل فيهم حاجه فهمت يعني مش نحكيو مانيش نحكيو على لي فواتور يعني يعطيك الصحه ما تنجمش تاثر على الليسته خاطر الليسته ما اوبجي في الاخر ساعات الميثود ريموف على شكون على الاوبجي ليست هذاك اللي تنجم تخدم به اما مانيش قاعدين نحكيو على لي زوبجي في الوسط كيف استنى ساعه كيف بالي كيف فور انتجر اي مع ليست بالطبيعه قلت كيما نقول هكا اف اي ايكال ولا ايكوالز 120 اي بوان ريموف قلت لك اصلا ما تنجمش قلت ما ليست بوان ريموف اي خليني في الكا هذا صح قلت راهو هذا يعمل كانكرنت موديفيكيشن اكسبشن هذاك علاش نعملوا نحن في العاده الليست هذه نعملوا عليها كوبي الليست باركوريوها ونفسخوا منين من الكوبي بعد كراز هذيك بالكوبي ورجعت لكاش ديما نعملوا حكايه كيما هكا ديما تلقى حكايه كيما هكا تلقى واحد اخر عامل هكا في الكود ما ليست دونك يباركوري الليست نتاعو ولا يباركوري الكوبي يستعمل الكوبي للباركور هكا هو يعني فور اي في عود ما ليست يعمل ما ليست 3 ديجا هي ما ليست 3 يسميوها كوبي باش تبدا واضحه هنا حكايه كوبي وبرش يخدم بها بعد تسيجها دونك هنا ان كوبي if i égale à 120 ما ليست بوان ريموف اي باش تمشي تو ولا هكا تمشي راح 120 كل اي حبيت نقول لك انك اون بو ساعات كري دي كوبي باش نجمو نعملو عليهم هما باركور ونموديفي الليست نتاعي خاطر جو بو با باركورير اي موديفي اون كوليكسيون ميم طون لا انا عملت العكس نباركوري في الكوبي باش خاطر الاوبجيكتيف نخدم الليست هذه الليست ريفيرونس تاعي الاخرى سوني كون كوبي خدمتها باش نباركوري عليها tu peux بعد تجي تقول كابي بوان لا باش تمشي لروحك زي ليستوار تمشي انت جدي كام بوسيس ولا جدي كام بوسيس هكا لا بس انا صعب اقول خاطر هو كل جرا عندي فيها هذيك كيف اللي بس تفهم هو المستفيد يسمح لك تكتب لي كاسيت يسمح لك تكتب انت عاد تحكي على هذه لا كي كتبت انت لهنا طلعت لك ايرور ولا كتبت هكا طلعت لك ايرور انت جدي كام بوسيس بوسيطه هذه ليستا وعملت برشا حكايات على الليستا برشا حكايات عملت مع الليستا يتعاودوا في دي كوليكسيون اخرين دونك هيك الحاجه باهي نجم نتعدى بس
بون بالنسبه للتلي لي سيت تقريبا مش شغل لي سيت غدو لكن هو توا الهاش سيت باش نعمل حاجه تري سامبل. شنو باهي. Donc, toi, je vais créer une nouvelle classe, un nouveau package. كنا نجم نتبع مع الكلاس الريليس نخدم الحكايه اللي عملتها تو خاطر انا كونتينيو تو لي زوبجي، لكن في بلاصه الريليس باش نعمل هاش سيت، باكيج اسمه هاش سيت مي بون باش نعمل فيه كيف في كلاس اسمها تيست. لكن باش نزيد كلاس اخرى خاطر ماش تخدم بالتيب بريفي بتاع جافا، نزيد نخدم بحاجه نيو كلاس مثلا ايكيبمون. في نفس الباكيج لا عملت باكيج زيت اسمه هاش سيت، في نفس الباكيج هذايا هاش سيت كلاس تيست مين هذيك ومعاها فواتور كيما قلنا فواتور تحطوا فواتور هكا. الفواتور شنو هي عندها برايفت string immatriculation private int puissance private string couleur private string marque bon خلي يزيد في بالك هذوما ثلاثة source generate letters and symbols. نجم نزيد الماركة نزيد المارك فرد مرة immatriculation puissance couleur private string marque letters c'est un marque نسيتو. C'est bon? Donc voiture fait immatriculation, puissance, couleur, marque. Oui. Entier, la puissance c'est 40. C'est le des classes voiture. Ben, tu vois, je vais faire une release de voiture. Hein. Ça s'applique le 7. Quand je viens là, on a un black. كيما الريليست ديكلارينيها بالانترفاس ليست، الهاش سيت باش نخدم بيه نديك نخدم بالانترفاس سيت. سيت دو كوا؟ سيت دو فواتور، نحط في وسطو دي فواتور. سيت دو فواتور فواتور ايغال نيو شنو نختار تري سيت ولا هاش سيت؟ هاش سيت دو فواتور. دونك ça donne ça. 7 de voiture égale new hash 7 de voiture. Le hash 7 راهو عنده ميثود اد زاد كيما الواحد، دونك نجم نعمل voiture v1 égale new voiture v1.set couleur bleue v1.set marque BMW V1.set couleur je couleur 7 puissance 15 ou V1.set immatriculation نكتب V001 par exemple. Donc هنا هذه ال V1 باش نعملو كيفها فواتور V2. شنو نعمل؟ نجي هكا ونعمل هكا فواتور V2 باهي. بالطبيعة هنا V2 cette couleur نفس couleur V2 ها نزل شوية؟ تحبي نزل شوية بعدها؟ سيدي يا أخي ده. V2 cette immatriculation 001.
السؤال est-ce que c'est le même objet هذايا référencé par V1 ou V2 est-ce que c'est le même objet est-ce que c'est le même objet référencé par V1 ou V2 là là est-ce que c'est le même objet on a deux objets différents donc ce n'est pas le même objet est-ce que c'est la même voiture سمح لي نفس الكهرباء نفس الماتريكولاسيون نفس الكولور نفس المارك c'est la même voiture mais est-ce que j'ai redéfini equals donc j'attends equals par défaut اللي في جيب كلاس مير اللي هي التاش تاعها تعمل égal elle compare quoi les références equals par défaut توا elle compare si seulement c'est le même objet ولا لا ben نجي للهاش سيت نتاعي نكتب voiture point add V1 ونجي بعدها نكتب voiture encore عنده add 7 كيف donc كيف هو point add V2 ال 7 كيف les éléments sont ordonnés كيما l'ordre تاع الجو نتاعهم كيما لا ريليست لاش 7 في الحكايه دي من بعد نفس الحكايه سيستم اوت برنتلين voiture على فيها اس دونك افيشي الهاش 7 باش افيشي لي زيليمون اللي في وسطه بالطبيعه عندي حاجه جوست ناقصه يعني جوري دو مثلا réécrire la méthode toString في voiture pour afficher حاجه بخير وكيف voiture عندنا الميثود بوان سايز باهي انا شي افيشي لي واحد ولا زوز اد في 1 و اد في 2 السايز قداش افيشي voiture بوان سايز شنو باش افيشي 2 باهي بون قال لي كاريمون هذه حكايه اخرى راني في اكزومبل اخر ران اس Java application affiche شنو 2 il a ajouté les deux voitures disons هي c'est la même voiture donc كي نحكي على الدوبلون بالنسبه لي وكان نعمل اد في 1 و اد في 1 مرتين كان جات اري ليست يافيشي 2 كان جات اري ليست يافيشي 2 خاطر في 1 زادها مره وفي 1 زادها مره اخرى بالنسبه لهاش سيت شنو باش يعمل ما يعملش ايرور راهو مي جوست يافيشي 1 الثاني ما يجوتيهش وكا معناتها اد في 1 اد في 1 نفس الاوبجي زدتو مرتين في اري ليست يطلعوا زوز راه في هاش سيت تطلع كاب ما يعملش ايرور لكن ما يفيش ما يزيدش الثاني فلتري وحده واضح ولا باهي كان جات اري ليست اد في 1 اد في 1 يطلعوا زوز بالنسبه لهاش سيت اد في 1 اد في 1 اون بارل دو ميم اوبجي دونك شو معناتها ما يمشيش معناتها انت في ضوء ما يزيدوش وكاهو تطلع ليست فيها اليمون برك مالغري عملت دو زاد ديجا التاي طلعت 1 وانا عملت دو زاد باهي انا بالنسبه لي انا سي لا ميم فواتور نحبوا انا عملتو سيت باش ما يزيدليش نفس الكرهبه مرتين هي راه نفس الكرهبه لكن ماهيش نفس لوبجي دونك يقولوا نفس اد في 1 و اد في 2 اون بار توجور بلا ميم فواتور اللي عندها نفس الماتريكولاسيون نفس الاسم نفس كولور تري بيان هو يعيط الايكولز باش يخدم بها دونك هنا يعمل ديفينيسيون دونك يفو ديفينير لا ميثود ايكولز باش هو يفهم سي سي لا ميم فواتور دونك نمشي فين لا كلاس voiture. Je vais redéfinir حاجتين. Je vais redéfinir la méthode toString juste l'affichage au bas. Donc source generate toString حاضر. قال toString ان affiche matriculation puissance couleur marque OK كل شيء. Il va régénérer toString باش يافيشي خير الكلام. باهي وحاجه اخرى je vais générer la méthode قلنا شو اسمها méthode equals on peut la générer زاده générer hash code equals قال لي باش نخدم الايكولز couleur et matriculation marque puissance si la voiture عندها نفس الماتريكولاسيون نفس المارك نفس البويسونس ونفس الكولور لازم تكون مسروقه ودهنت نحي الكولور بويسونس باش يبدلوا لها الموتور بدل بالنسبه لي انا كان عندها نفس الماركه ونفس الماتريكولاسيون سي لا ميم فواتور باش تكون هنا حمراء هنا زرقاء خاطر سرقوها الكهرباء ودهنها نحكي لوجيك معينه بالنسبه للديوانه خاصه ابليكاسيون في الديوانه باش تخدم هكاك مش كولور باش تاع باهي جي ريديفيني لا ميثود ايكول صح اونتر بارونتيز هو وحده الى ريديفيني نوتر ميثود اللي اسمها هاش كود خاطر يربطهم بديهم بعضهم جو في ايفيتي الميثود هذيا باش نكومونتيها الميثود هاش كود اللي جينيريها هو جو في لا بون تفاصيل حاجه عندي كان ايكول ريديفيني وراني الكود نتاعي افيش شنو هنا 2 انا اش قلت لكم بالايكولز
Ça dépend de la collection. Le H7 ما يتبعش كامل الايكوالز. الايكوالز هي شطر الخدمه. بالنسبه لي هو pour comparer si le même objet ولا لا يكومباري بالايكوالز والهاش كود. شنو هو الهاش كود؟ والهاش كود هذه حاجه ما عندها حتى قيمه الا في وسط الهاش سيت والهاش ماب. الهاش كود هو حاجه موجوده في لي زوبجي الكل. كان تلاحظوا الكلاس اوبجيكت فيها ميثود اسمها هاش كود. سي اون ميثود ترجع اونتي. من الاول تاع الحاجه كبيره. نقولوا انه لا بيرفورمانس دون اري ليست ديبون دو سا تاي اري ليست. يعني كان عندي اري ليست وعرفت ميثود كونتينز. نقولوا مثلا اسم الاري ليست كونتين لا فاتوره هذه. الاري ليست تخدم كامل بالايكوالز ما تخدمش بالهاش كود. تخدم كامل بالايكوالز. باش تلوج هذاك التابلو دو فواتور على الفواتور في لنفس الطبق نفس المواصفات الايكوالز نتاعها ترجع ترو مع الفي هذه. يرجع لك ترو ولا فولس. كان الاري ليست تاعي التايم نتاعها 100,000 اونجسترومون 100,000 كاز. والحكايه نحكي فيها من في الكاز الاخرانيه. وكان من كان هو اقل من هكا لكن كان من كاز لكاز ياخذ 1 سكوند. وقتاش باش يقطعها الفاتوره هذه؟ بعد 100,000 سكوند. خاطر يبدا في الاخر. خاطر هو يفا من داخل ايتيري يعني ليست كونتين سي با ايتيري. شامل تراسيون من داخل ما تفيقش بيه. حبيت نقول لا تاي دون اري ليست لا بيرفورمانس دون اري ليست ديبون دو سا تاي. اري ليست صغيره باش تكون اسرع من اري ليست كبير. هذا هي التكنيسيون. La performance d'un H7 ne dépend pas de sa taille. نجم يكون كبير برشا ولكن تخي بيرفورمون. علاش؟ خاطر الH7 كيما الاري ليست هو هكا وفيه دي زيليمون يتزادوا بالوردر اللي يتحطوا فيه مش شونجمون في الوردر. كان الاري ليست 100,000 حتى الH7 تكون 100,000 والليمون شكون في الاخر نحكي عليه. داك الH7 سا بو اتر تخي بيرفورمون. علاش؟ الH7 كل ما تزيد فيها اوبجي تعيط في الميثود هاش كود نتاعو ترجع انتي الميثود هذه. وش يعمل حتى الهاش كود؟ يعمل دي زون دو هاشاج مثلا 2 3 4 زون ça dépend. وياخذ نقولوا باغ اكزومبل باش تزيد في دي فواتور قاعد تزيد في دي بيرسون وقلت له في الميثود هاش كود رجع لي لاج تاع البيرسون. لاج هذا 3 بيرسون مره باش يرجع 18 مره باش يرجع 20 مره باش يرجع 15. زيد هنا بيرسون عمرها 20 سنه وبعد زيد هنا بيرسون لاج تاعها 30. هنا بيرسون لاج تاعها 15. هنا بيرسون لاج تاعها 90. هنا البيرسون لاج تاعها 88 اكزومبل. هو بطبيعته انت تجوتي فيهم انا ليست مع هذيك تجوتي فيك لكن تجوتيهم في الهاش سيت. وكان انت في الميثود هاش كود وكل فلا كلاس هاش كود كلاس عملت الميثود هاش كود وانت بارتيكول في اوبجيكت تعمل زي ترجع حاجه طبيعيه يعني توا شويه. لكن انت كي تقول له هاش كود وتجي هنا تقول له وسط الهاش كود الميثود هاش كود ريتيرن شنو؟ اش. دونك الاش هو الهاش كود تاعك ترجع اوتي ولا اش هو اوتي. هاوش باش يعمل اوتوماتيكمون il va faire un hachage par h معناتها كي تدخل الاوبجيكت الاولاني عملت الميثود هاش كود شوف ترجع لي 20 وعاد ياخذ هو ديجا ياخذ هذا مع لي زوبجي ياخذ من 20 الجميع سيكون حتىكش ل 30 مثلا ومن 30 هنا حتىكش لل 60 اكزومبل برا ومن 60 هنا حتىكش لل 100 يعني 3 زون دو هاشاج اكزومبل. هو زيد هنا لكن كل ما نطور زيد الريفيرونس تاعو شنو هو هذا؟ 20 زيد الريفيرونس تاعو من الساعه دور تاع 30 الثاني لاش تاعو 30 وين يحط؟ لهنا الثالث لاش تاعو 15 وين يحط؟ لهنا الثالث لاش تاعو 90 وين يحط؟ لهنا 88 يحطوا لهنا كان زدت واحد جماعه اخرين نزيدوا مثلا واحد عمره 35 يمشي يزيد هذايا راهو لو يريد الهشاش ما تراهش تتعامل مع هذا هناك سليمو. لكن الهشاش يخدم به هو من داخل. علاش؟ تقول له انت مثلا اسكو الهاش سيت تاعي كونتيان كونتيز تعطيه في بيرسون بي مثلا والبي هذه اللاج تاعها هو 33 ans. ما يمشيش يعمل باركور لهنا. شو يمشي يعمل؟ يمشي زون دو هاشاج اللي هي اونتر كوا كوا اونتر
31 60 قداش فيها الانجسترومون كعبه هذه قداش فيها 1 2 3 4 5 6 في عود 6 مرات هو يباركوري ولا 5 ça dépend مش لقاها يمشي ديريكت في زون دو هاشاج دونك ما يباركوري كان الجماعه اللي هما تابعين في زون دو هاشاج هذه دونك انا تكنيكمون الهاش 7 il est 3 fois plus rapide que la réaliste دونك يخدم الالغوريثم دو هاشاج بور اكسيليري البيرفورمانس نتاعو والهاشاج يخدم دوبل تزيد ليليمون يعيط دونك كل ما تزيد ليليمون عاود كل ما تزيد ليليمون يعيط ميثود هاش كود حسب الهاش كود يعرف فين هاشي قسم هاشي من بعد لي ميثود نتاعو الكل كونتينز ولا ريموف ولا لي ميثود باش يخدم عليهم ما يقعدش يباركوري باتمون كيما رياليست يمشي لا واش كان الجماعه اللي هما يخدم هنا يخدم هنا ماش باركوري هذا الكل كان عنده 10 مليون d'enregistrements on peut faire le hachage donc c'est pas sa taille qui va réduire sa performance donc un hash 7 est vraiment beaucoup plus performant qu'une réaliste à condition d'avoir un hash code intelligent أدهم هاش كود باش نتعرفوا اللي كي تجي تقول له مثلا ريتيرن ما يعطيك كي تقول له ريتيرن اش عمل زون دو هاشاج واحده ويحط فيها جماعه الكل il sera plus long qu'une réaliste يعطيك الرياليست il sera plus long qu'une réaliste دونك انا واذكر هاشاج الشيفر هذاك اذكر شيفر اللي يقسم لي زوبجي نتاعك سي دو بون ميتي نتاعك اللي يقسمهم اون زون اكسيتابل زاد ما يعرفش النظام نتاعها بين القاعه والميكانيك ما عملناش هكا دونك هذه المشكله فين اللي با فاسيل à déterminer الاشكال كل ما تكون ذكيه الميثود اللي تعمل لوبجي نتاعك تعمل كل ما الاشكال ذكي كل ما الهاش سيت بيرفورمانس وشنو الذكي؟ اش معناتها ذكي؟ اللي يقسم فريمون لا يجي بيان خاطر يجي ايكيتابل جينيرالمون ما ربيتش يجيو حاجه كي لازم يقسم الحاجه نتاعك اون زون ايكيفالونت دونك الهاشكود بارفوا مش لازم تعمل ريتيرن اج باش تعمل له ريتيرن اج سور سالير ولا شنو سا ديبون انت الفورميل باش تعمل لكن الفورميل على حسب باش تخرج حاجات يقسموا لي زوبجي نتاعك اون زون ايكيتابل في الهاشاج الهاشاج راك ما تشوفه لا تسمع به كله من داخل هنا ديناميك في وسطهم ديما الحاجه الالغوريثم في وسطهم كلهم في وسطهم المهم هو يقول لك كل ما تعطيني هاش كود انتيليجون كل ما يكون بيرفورمون دونك هذيك حكايه الهاش كود الهاش كود سي une méthode appelée automatiquement par شنو par les collections de type hash اللي هما الهاش 7 والهاش مار كيف لي كوليكسيون الميثود هذه تعني لهم حتى شيء donc quand est-ce qu'on redéfinit la méthode hashcode quand on sait très bien que l'objet تاعنا باش يمشي في des collections de type H7 والهاش ماب اللي هو باش ينفوكيو الميثود هذيك وقت ما جو اوتوماتيكمون ينفوكيو وقت حكايه اخرين بل الهاش 7 بالذات عملت جي ريديفيني ايكولز وديجا ايكولز باغ ديفو شنو تبع لهنا الايكولز قلت لي ريديفيني قال تبع في كاين الماتريكولاسيون والمارك كيف كيف سي لا ميم فوتور مالغري سا زادهم الزوز اش معناتها زادهم الزوز الزوز عندهم نفس الماركه والزوز عندهم نفس الماتريكولاسيون لكن مالغري السايز قعد دو قبلهم في 1 وفي 2 في 1 وفي 2 ثبت بكشي لاني عادتي كي عملت ديفينير ايكوال زدت معها هاش كود وفي صحتي لو جا ميثود تكتبها وحده هاش كود دونك دونك هنا اسمع هنا الهاش سيت جوستومون يعيط دو ميثود بالنسبه لي هو مش خاطر دو زوبجي ايكوالز ترو يعني سي بون لا يقول لك يا خويا ايكوالز ترو ويلزم الهاش كود يكون كيف كيف اف يعمل لك بالضبط اف l'objet 1 point equals l'objet 2 il ne s'arrête pas là and also le O1 point hash code equals on a égalité alternative O2 point hash code donc وقتها كان بالنسبه لي انا جوني كافير سائره نعمل جو في اون سورت يرجع نفس الهاش كود خاطر يقول لك باللوجيك كان الهاشاج ماهوش كيف كيف سا فو دير سي با لا ميم فوتور عندك انت باهي دونك هنا مش خاطر ايكولز لا ريليست تخدم بايكولز لكن بالطبيعه هي ما عندهاش مشكل في دوبلون لكن تخدم بها حكايات اخرين باش تعمل ريشيرش لا ايكولز ما تزيدش هو يعمل اند
دونك ايكولز وحدها سي اون ايغاليتي سيمونتيك معينه، لكن شنو معناتها عندك دو فواتور يرجعوا دو هاش كود ديفيرون. il faut pas considérer que c'est la même voiture. يقول لك فما حاجه كي كلوش ما. دونك هنا نمشيو كلاس فواتور اي اون ريديفيني لا ميثود هاش كود وناخذ الهاش كود بالبويسونس ميساج ولا ما قلت فيها حاجه باهيه لكن سا ديبون خاطر الكام تاعك. جو ريديفيني لا ميثود هاش كود ونقول له مش ريتيرن سوبر بوان هاش كود، نقول له مثلا ريتيرن شنو بويسونس. بالطبيعه كان عندك في بليزيور كاتيجوري دو فواتور البويسونس نتاعهم تلقاهم مثلا كان عندك 5000 فواتور باش تلقى 5000 فواتور وتلقى مثلا 500 فواتور البويسونس تاعهم 10 ما بين 1 و 10 500 فواتور ما بين 10 و 20. لا الهاش كود تاع كلاس مير نجمش نقول لك ترجع بالضبط تعرفش علاش وين هي سوبر امبليمنتيشن. سي اون ميثود ناتيف مكتوب سي بلس بلس. فهمت نقصد ميثود ناتيف من جافا عيط ميثود كود سي بلس بلس يعني ما تلقاش كود جافا نتاعها، لكن هي تكنيكمون نورمالمون ترجع حاجه الياتوار شويه. لكن كان رد بالك بالنسبه لي هو راهو الهاش كود ما رجعش كيف هذاك اش معناتها راه هو عيط الهاش كود في الفي 1 وفي 2 بيسكو سي ان بو الياتوار ما رجعهمش كيف ديجا تنجمها واش تعمل. ايوا كان عملت سوبر عمل نفس الحكايه راه لا يخرج زوز تي ديجا بطبيعتها تخدم هكاكا تخدم سوبر فهمت يعني هو بطبيعتهم لي زانستونس ديفيرونت يرجعوا هاش كود ديفيرون ياخذوا حاجه ان بو ماك الكود نتاع به لي شويه بالريفيرونس جافا لي شويه نحكي بار ديفو ماهوش لا ريفيرونس صح. اما دو زوبجي ديفيرون يساسيور ان يرجعوا هاش كود ديفيرون بار ديفو لكن ينجم يصادف يقول لك به. دونك هنا ريتيرن بويسونس المهم هنا البويسونس هي الهاش كود. بالنسبه لي انا لا فواتور عندها نفس البويسونس ولا 15 و 15 هكا ولا اي في الايكولز لحيتها لكن الايكولز لا شوف الايكولز تخدم بالماركه وبالماتريكولاسيون والهاش كود يخدم بالبويسونس كاملوا بعضهم. باهي تكنيكمون هو تيست كامل اش عمل علاش من الفواتور زاد واحده برا خاطر باغ ديفو هما زوز ايكال. دونك نحب نعاود الهاش سيت بيسكو لا تيب سيت وتقبل سي دوبلون كومون اجوتي اش معناتها دوبلون بالنسبه لي هي دوبلون تاع هاش سيت ماهوش الدوبلون تاع ريليست وماهوش الدوبلون تاع تريسيت ماهوش كيف لي دوبلون سا شونج. نوسيون دو دوبلون بالنسبه للهاش سيت هي دو زوبجي الايكوالز نتاعهم ترو عند هاش كود هو نفسه. بالطبيعه حكينا على الانتيريور تاع الهاش كود وقلنا انه سي quelque chose à implémenter à redéfinir les objets pour augmenter la performance d'une hash set. redéfinir le hash code في حاله باش تحطهم في array list ما عنده حتى معنى. الميثود هذه ne sera même pas appelée par l'array list. بالطبيعه la redéfinition de la méthode equals elle est toujours souhaitée avec les connexions equals ديما هذا سي الهاش set. بالطبيعه عنده الميثود add عنده الميثود remove عنده الميثود برشا دي ميثود كيف خاطر بريسك دابلو ديناميك كيف كان نكتب فواتور بوان جيت il n'a pas cette méthode ما يعطيكش الجيت بالاندكس داكور ماهيش موجوده. فواتور بوان ريموف فواتور فا اس بوان ريموف موجوده لكن ريموف شو ما فيهاش ريموف بريفيرونس موجوده ريموف بالاندكس مع السيت ما عندكش حكايه اسمها اندكس. دونك ريموف بالريفيرونس موجوده ريموف بالاندكس لا كيف لا دي كوليكسيون كوليكسيون وكلهم يتكوبيو. دونك باش تعمل نيو هاش سيت وفي الكونستركتور تعديلو الهاش سيت الاولاني. هاش قلت لك انا وقت اللي انت تعرف روحك انك تستخدم الالغوريثم دو هاشاج وقت اللي باش تقوي البرفورمانس تعطي الكوليكسيون تاعك ما يساعدكش. اي نجم يساعدك نجم هاش سيت نجم يساعدك تربح بس ديبون تربح اوتوماتيكمون فيتاس ديزيكسيون ما يفهمش على خاطر انت عملت حكايه والحكايه هذيك بطبيعتها ان اي دي ماهوش ما يتعودش اول ما يتعودش وثانيا اوتو انكريمنت يعني باش تلقى بالان 500 ممتازه بالنسبه لي هو. لا باش يخف الهاش سيت يمشي بالكدا معاه كان ترجع الهاش كود هو الايدي الريليست نفس الرزانه يعني ما تخدمش بالله.
مش سيت هذوما دي زوبجي فواتور اي فواتور 1 فواتور 2 اي ما فهمتكش كوبي هذيك كوليكسيون اخرى كوبي هذيك كوليكسيون اخرى فهمت الريليست ولا تعمل سيت فواتور 2 فواتور 2 هكا قال نيو شنو اش سيت دو فواتور هكا استنى فواتور 2 باش تعبيها فواتور 2 تحب تعدي في الكونستركتور هذا الفواتور فواتور الفا اس هكا هذا يفا كوبي هي كيف هذا كيف كوبيت عملت ان اوتر هاش سيت في نفس لي زيليمون اما المهم في نفس الكوليكسيون تقدر تحط لي ليمون مارتين كيف هنا كيف تمشي ايش معناتها تكراز لا يخدم الهشاش نتاع كل واحد وحده كل واحد يخدم كل كوليكسيون يخدم الهشاش نتاعها معناتها انت تو سامبلومون عباره خدت لي زيليمون نتاع الاولى حطهم في الثانيه يزيد الهشاش غاديك عملت كل اد ورا بعض معناتها فهمت وديناميك حكيت الهشاش كل اد يعاود ينظم امور خاطر سا ديبون وقتها فهمت دونك